السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو آخر من فيديوهات Arabic Voices. اليوم سنتحدث عما قاله إسلام بشأن الصحة والإرشادات المختلفة التي قد أعطاها للتمتع بالصحة والعافية. فنبدأ أولا بالصفحة 105، وتحديدا في السطر الثاني يقول إسلام: أرجو أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. فيستخدم إسلام هنا عبارة الصحة والعافية في هذا السطر وفي السطر الذي يليه كذلك، وهذه العبارة شائعة في اللغة العربية، أن تستخدم كلمة الصحة ومعها كلمة العافية، رغم أن الكلمتين قد يكونان بمعنى واحد، ولكن غالبا ما نستخدم العبارة الصحة والعافية. أتمنى لك الصحة والعافية، أتمنى أن يكونوا بصحة وعافية، وهكذا. فغالبا ما تكون العبارة الصحة والعافية. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الثالث. يقول إسلام: ولكي تكونوا في تمام الصحة والعافية عليكم باتباع التعليمات والمضي مع الإرشادات. يستخدم إسلام هنا عبارة عليكم للإرشاد إلى أنه ينبغي أن تقوم بأداء شيء معين، أو يجب أن تقوم بأداء شيء معين. فإذا أردت أن تنصح أحدا فيمكنك أن تستخدم هذه العبارة عليك ولا بد أن تستخدم حرف الباء معها. فتقول مثلا: عليك بالقراءة. إذا أردت النجاح فعليك بالمذاكرة، وهكذا. تستخدم عليك وبعد ذلك تستخدم حرف الباء معها. كما يمكنك أن تستخدم بدلا من حرف الباء، يمكنك أن تستخدم المصدر المؤول بأن، فيمكنك أن تقول عليك بالمذاكرة أو عليك أن تذاكر. إذا أردت النجاح فعليك بالمذاكرة أو عليك أن تذاكر. يمكن هنا أن نقول: ولكي تكونوا في تمام الصحة والعافية عليكم أن تتبعوا التعليمات والمضي مع الإرشادات. فيمكنك أن تستخدم الباء أو المصدر المؤول بأن بدون الباء. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السادس. يقول إسلام: لم أكن أعلمها حتى اليوم. وهنا يستخدم إسلام النفي ليقول أنه لم يكن يعلم شيئا في الماضي. وإذا دققت النظر هنا في صيغة النفي، يستخدم إسلام الفعل المضارع ويسبقه بأداة لم، وتكون الصيغة هنا في المضارع ولكن المعنى يكون في الماضي. فإذا أردت أن تنفي شيئا قد فعلته في الماضي أو لم تفعله في الماضي، تستخدم أداة النفي لم مع الفعل المضارع وليس الماضي. المعنى يكون في الماضي ولكن الصيغة تبدو في المضارع. تقول مثلا: أنا لم أقرأ الكتاب، وهذا يعني أنك لم تقرأه في الماضي، رغم أن الفعل يكون في صيغة المضارع. لم آكل الطعام. لم آكل الطعام أمس. لم أستمع إلى الموسيقى أمس، وهكذا. لم والفعل المضارع تعني النفي في زمن الماضي حتى وإن كانت الصيغة في الزمن المضارع. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الثاني عشر. يقول إسلام: هناك عدة أنواع من الصحة، كالصحة البدنية والعقلية والاجتماعية كالمذكور في التعريف. فيستخدم إسلام هنا حرف الكاف، وحرف الكاف له استخدامات مختلفة. وأحد استخدامات حرف الكاف هو أن تشابه بين شيء تقوله الآن وشيئا آخر قد قلته من قبل، أو شيئا
تراه وشيئا آخر يعرفه القارئ. فمثلا تقول هنا أو يقول إسلام هنا كالمذكور في التعريف، ويشير إسلام هنا إلى شيء مماثل لما ذكره في التعريف. تقول مثلا هذا الكتاب كذاك الكتاب، هذا البناء كذاك البناء، وهكذا. فتستخدم حرف الكاف للمشابهة لتشابه بين شيء وشيء آخر. كما يمكنك كذلك أن تستخدم مثل، فيمكن أن نقول هنا كالصحة البدنية والعقلية والاجتماعية مثل المذكور في التعريف، مثل المذكور في التعريف. فهو يقول مثل ما قد ذكرناه مشابها لما قد ذكرناه في التعريف. فللتشابه، لتعبر عن التشابه، يمكنك أن تستخدم حرف الكاف أو مثل، كلاهما بمعنى واحد. وسنرى ذلك في أمثلة أخرى أثناء قراءتنا أو سماعنا لما قاله المتحدثون باللغة العربية في أثناء الكتاب. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 13. يقول إسلام: فلك مني بعض النصائح التي سيستفيد منها كلانا. سيستفيد منها كلانا. فهنا يستخدم إسلام الفعل يستفيد، ويستخدم معه حرف الجر من. والفعل يستفيد إذا أردت أن تستخدم الفعل يستفيد غالبا ما نستخدم معه حرف الجر من. أستفيد من القراءة، أستفيد من العلم، وهكذا. أستفيد من النصائح، فحرف الجر من يستخدم مع الفعل يستفيد. بعد ذلك يقول إسلام وأخيرا في السطر 15: أو على الأقل قليل من المشي يوميا، أو على الأقل قليل من المشي يوميا. فيستخدم إسلام هنا في نهاية الجملة ظرف الزمان يوميا، للإشارة إلى أن هذا الحدث يحدث كل يوم. يمكنك أن تقول أو على الأقل قليل من المشي كل يوم، يمكنك أن تقول كل يوم، أو يمكنك أن تقول يوميا وهو ظرف الزمان. وكذلك يمكنك أن تستخدم نفس الصيغة للتعبير عن حدث زمني آخر، مثل إذا أردت أن تقول أنك تفعل شيء كل أسبوع مثلا، فيمكنك أن تقول أسبوعيا. إذا كنت تقوم بأدائه كل شهر فيمكنك أن تقول شهريا. إذا كنت تقوم به كل سنة فيمكنك أن تقول سنويا، وهكذا. مثلا أنا أمارس الرياضة 3 مرات أسبوعيا. أنا أذهب إلى الجامعة 5 مرات شهريا. أنا أحصل على قدر من المال سنويا، أي كل سنة أو كل شهر أو كل أسبوع أو كل يوم، وهكذا. يمكنك أن تستخدم صيغة ظرف الزمان في مثل هذه الحالة: يوميا، أسبوعيا، شهريا، سنويا. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قاله إسلام بشأن الصحة. وفي النهاية أتمنى لكم الصحة والعافية. أشكركم شكرا جزيلا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.